سلام بنات، كعاملين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غادي نعمل معكم هاد العصير ديال اللبن. البنات، ما يمكنش ما تجربوهش، تيجي واحد العصير ولا اروع، غادي يولي معتمد عندكم وغادي ينفعكم في هذا الشهر الكريم د رمضان. الله يدخلوا علينا وعليكم بالسلامة والعافية يا ربي. واحد العصير البنات، واحد اللذه، واهم حاجة ما فيه شخصي المقادير. عندك اللبن وعندك البنان، حضري هاد العصير اللي تيجي اكثر من رائع. غادي انا متاكدة غادي يعجبكم، واحد المذاق، واحد الخثوره، واحد المهم ما غاديش يخطاكم من مائدة الافطار ان شاء الله يا ربي الحبيب. بلا ما نطول عليكم، دوز المقادير وطريقه التحضير. اول حاجة البنات، عندي ثلاثة ديال البنانات هنايا اللي خصهم يكونوا طايبين. البنات، من الاحسن يكون البنان طايب. عندي هنايا السكر، واحد جوج معالق ديال السكر، ودائما تنقول السكر على حسب الذوق. عندي تمايا واحد جوج معالق ديال الفانيا البنات، وعندي يطرو د اللبن. صافي، هادو المقادير اللي عندي. عندي يطرو د اللبن البنات كما شفتوا، واللبن يمكن لكم تلعبر اي لبن عندكم. غادي ناخذ ديك البنان البنات ديالي، واللي كما قلت لكم البنان خاصو من الاحسن يكون طيب، تيكون فيه مذاق ديك الحلاوة ديالو، وتيكون حسن من داك اللي تيكون خضر. صافي، غادي نقطع البنات البنان طروس الصغار. غادي نعملو في الطاس الكهربائي ديالي، غنعمل عليه هذيك المعلقة كبيرة عامرة الفاني السائلة البنات، اللي يمكن لكم تعوضوها بديك الصبري ديال الفاني، اولا ما كانش عندكم فاني لا صبري لا سائله، يمكن لكم تعملوا واحد الدانون ديال الفاني، حتى هو تيعطي المذاق مزيون. كما قلت لكم نقطع ديك البنان ديالي طروس صغار، غادي نعملو في الطاس الكهربائي ديالي، غنعمل السكر، داك فاني، غنخوي عليه مباشرة اللبن البنات، وغادي نطحنو. وها العصير عندي واجد، تيوجد في رمشه عين. البنات، كما قلت لكم، لما كانش عندكم فاني سائله يمكن لكم تعوضوها بالصبري، ولا ما كانش الصبري ديال فاني يمكن لكم تعوضوها بواحد اليوغور ديال الفاني، حتى هو تيجي مزيان. البنات، انا متاكدة وحق الله العظيم غادي يرجع معتمد عندكم، واحد المذاق خطير البنات. عصير اللبن تيجي ولا اروع، ساهل كما شفتوا، يعني في رمشه عين حتى الاخر ساعة اختي يكون عندك اللبن بارد في النيبيره، اخر ساعة عاد جبديه وطحنيه مع البنان، تيكون اصلا البنان موجود. بالخصوص كما قلت لكم، لكن البنان يكون عندكم طايب، طحنوه وها العصير عندكم واجد. شوف ديك اللوين ديال البنان مع ديك فاني السائلة اللي عملناها، جا ديك العصير صفيفر، جا خاطر غزال البنات، تيحمقوا عليه الوليدات الصغار والكبار. تيجي بحال دانابا البنات، ما كاينش الفرق بينه وبين داناب، تيجي تيحمق والله القسم، غادي يولي معتمد عندكم. البنات، جربوا كما قلت لكم هذا العصير على الضمانة ديالي، وغادي ترحموا لي الوالدين عليه. تنتمنى الاقتراح ديوم يعجبكم وتبارطاجيو الفيديو مع احبابكم وصحابكم باش يعم بالفائده، وما تنساش بحال دائما تدعمونا باللايكات فضلا ليس امرا. وغادي نضرب لكم موعد حتى الفيديو قادم، في امان الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، سلامه.